ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يلا بينا بقى نعمل الدونالدز، بس اقتصادي. دونالدز اقتصادي، مش بالفستق وبزبدة اللوتس والكلام الكبير قوي ده. لا، احنا عايزين نفرح عيالنا وفي نفس الوقت ما نكلفش روحنا. ده دونالدز الغلابة. يا ريت لو الفيديو عجبكم تعملي اشتراك وتعملي لايك وتشيري الفيديو لكل حبايبك. دونالدز اقتصادي بنسبة 100%. مش هتكلفي نفسك حاجة خالص. بنص كيلو دقيق انا عملت كل الدونالدز اللي انت شايفاه ده. يلا بينا نشوف الطريقة، بس ما تنسينيش في الاشتراك. زي ما انتم شايفين يا حبايبي، معانا هنا نص كيلو دقيق، معانا معلقة خميرة، معلقتين سكر، بيضة وصفارة بيضة، معلقة فانيليا، معلقة نشا، معلقتين لبن بودر، ومعلقتين زبدة، وكوباية لبن، كوباية لبن او مية. انا استخدمت مية لان انا حاطة لبن بودر. انتي زي ما انتي عايزة تعجني باللبن اعجني، بس بالمية هيبقى خفيف اكتر. خلاص احنا كده هنبدأ نختبر الخميرة. زي ما انت شايفة انا كده هختبر الخميرة. خلاص هدوبها كويس. اهم حاجة السكر يدوب. ده اللبن البودر، معلقتين لبن بودر حطيتهم على نص كيلو الدقيق، وحطيت معلقة النشا بتدي طراوة حلوة قوي للدونالدز. خلاص اهم حاجة اتأكد ان حبيبات الخميرة دابت. حبيبات الخميرة لما بتدوب بتدي مفعول حلو جدا للمعجنات. زي ما انت شايفة ركناها على جنب وما نوقفش نفسينا. كده معلقة خل، معلقة فانيليا، رشة ملح على الدقيق، عشان كل حاجة تتحط على الحاجة اللي ليها. عشان ما تنسيش، لازم أن تبقي مرتبة كل حاجة قبل ما تشتغلي عشان ما تنسيش. كده خلاص الخميرة انا اتأكدت انها كويسة. هحطها على الدقيق، نص كيلو دقيق. هكتب لكم كل المقادير في صندوق الوصف. هنا معايا بيضة وصفارة بيضة، طبعا حاطين معلقة خل ومعلقة فانيليا. طبعا هنا الموضوع مش محتاج بيكنج باودر خالص. طبعا المية حسب احتياج الدقيق وحسب نوعه. انا هنا احتاجت معايا كوباية ونص مية، كوباية ونص مية. طبعا انا حطيت هنا جزء من الزبدة، مش كله، حطيت معلقة، والمعلقة التانية هحطها بعد العجن. خلاص، وبعد كل رشة مية تدعكي كويس الدقيق عشان تتأكدي ان الدقيق فعلا محتاج معاكي سوائل او لا. خلاص هنا بعد ما عجنت يعني ربع ساعة، عشان انا عجنة بايدي. زي ما انتم شايفين هحطها ترتاح على جنب وهغطيها عشان خاطر الخمر بتاعها يبقى سريع. خلاص كده انا بعد ما خمرت عفرت الرخامة بحبة دقيق، وهبدأ ان انا افرد بالفرادة بتاعتي. وتكون جنبك فرطة نظيفة، اي قماشة نظيفة، ملاية او اي حاجة تكون نظيفة ومتأكدة انها فيها ريحة وحشة ولا فيها ريحة بتاعت اريال ولا اي حاجة. اي قماشة نظيفة عندك. خلاص كده طبعا انا ما عنديش قطاعة دونالدز ومش هنزل اشتريها مخصوص. زي ما انتوا عارفين ده دونالدز الغلابة، فهعمل باللي موجود عندي في البيت. انا هنا عندي كوباية صغيرة. هقطع الكوباية زي ما انتوا شايفين كده، هقطع بالكوباية. وعندي قمع من الاقماع بتاعة الكريم شانتيه. بس كده، وابدأ بقى ان انا اقطع. والعجينة اللي بتزيد بروح لماها وعجناها تاني وعملها كورة وركناها تخمر. خلاص، وابدأ بقى الم البابلي الصغير ده، احطه في طبق على جنب يكون برضو فيه دقيق، عشان العجينة دي بتلزق يا جماعة، العجينة دي بتلزق. خلاص انا عايزة العجينة قبل ما تلزق اسحبها، ولكن انا عايزة اوريكم كذا
واحدة عشان خاطر طبعا الكوباية طبعا تبدأ تلزق مني، اروح معفراها في الدقيق، احطها في الدقيق واقطع بيها، هتبقى حلوة خالص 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 ومش هتلزق منك تاني. خلاص بصي، حطيتها في الدقيق تقطع بتاع عجينتين من دول، هي مرة ولا مرتين في الدقيق وتشتغلي بيها على طول زي ما انت شايفة كده. باللي موجود عندك في البيت، مش مضطرين ان احنا نشتري، اخترعي. زي ما انت شايفة العجينة انا هلمها وهبدأ اعجنها تاني. زي ما انت شايفة كل حاجة عاملاها قدامك من غير ما داري اي شيء عليكي. بعد اديني خلصت اهو. ها اعمل ايه؟ الم العجينة واحطها. طيب لزقت مني الدونتس، اعمل ايه؟ اجيب اي اداة مبططة كده عشان اقدر ان انا اسحب عليها الدونالز، وطول ما الدونالز على قماشة مش هيلزق. يلزق لو على الرخامة او في صينية يلزق، لكن في قماشة ما يلزقش. ادي العجينة التانية فردتها برضو، اللي هي كورتها وسبتها تخمر، اللي هي كان بواقي العجين يعني من التقطيع. زي ما انت شايفة كده بصي، ولا محتاجين قطاعة ولا محتاجين عجانة ولا محتاجين مضرب بيض. نشتغل باللي موجود معانا. افرض انا مش مقدرتي اجيب كل ده، اقف ما اكلش عيالي الحاجات اللي بيشوفوها بره؟ لا طبعا. وادي حبايبي بعد ما خلصت كله، نروح بقى على البوتاجاز. ادي الطاسة على زيت سخن بس مش قوي يعني، يا دوبك، وتكوني موطية النار شوية، يعني النار متوسطة. نبدأ نحط الدونالز اللي هو اختمر. مفيش دقيقتين وهقلبه على الناحية التانية. اول ما تلاقيه حمر ما تستنيش لما يتلسع منك. والزيت مش لازم يكون كتير، زي ما انت شايفة هي نصها بس زيت، يعني الدونالزاية مش متغطية بالزيت. يا جماعة ما تعمليش زيت غزير وتنزليها في زيت غزير، ده مش صح. وهتشوفي دلوقتي احلى دونالز، لا شارب زيت ولا خد من الزيت اي شيء، الزيت زي ما هو اهو. بصي اول ما تبدأ تلون معايا لازم اقلبها على الناحية التانية، حتى لو ما خدتش اللون اللي انت عايزاه اقلبي. وبعد ما تستوي من الناحية التانية لو عايزة ترجعيها تاخد لون من الوش ده كمان مفيش مشكلة. زي ما انت شايفة اهو، بقيس الحرارة كده بايدي عشان اشوف الزيت سخن ولا لا. بصي البابلز بقى جميل ده، هو متعب شوية في في التحمير، ولكن العيال بتحبه جدا. جميل يا جماعة. ولا تشتريه من بره، الواحدة ب10 جنيه. ليه الواحدة ب10 جنيه؟ ده بنص كيلو دقيق عملت 50 واحدة. ده غير البابلزات دي، يعني هتشوفي دلوقتي بنفسك كام حتة موجودة في الطبق. ليه نخلي الناس تستغلنا؟ وليه نحرم عيالنا من حاجة سهلة وتافهة انك تعمليها في البيت؟ هتتعبي شوية، هتعجني، هتقفي قدام النار، هتقفي، هتشتغلي كتير، بس في الاخر انتي بتبسطي عيالك، ما بتحرميهمش من حاجة. عشان بعد كده لو شافوا حاجة عند حد ما يبصلهاش، هم شبعانين من البيت، ماما بتعملي كل حاجة. صاحبه لما يقول له ايه رأيك نشتري دونالدز من المخبز ده ولا من الفرن ده، يقول له لا، اللي من بره مش حلو، ماما بتعمله من البيت احلى. خلاص كده طبعا انا هحمر دول، وبعد كده اللي بتطلعيه على مصفى
مش على طبق، مش على ورقة زبدة، لانها مش هتمتص الزيت ده، بالعكس دي هتخلي الدونالدز يبقى مش كويس. فاهمني؟ يعني الدونالدز تطلعيه على مصفى مخرمة تحتيها طبق، والبابلز برضو نفس الكلام، مصفى صغيرة كده تحتيها طبق صغير، ونطلع الحاجة عليها تبقي مدياها مساحة انها تتهوى من كل النواحي. اهو زي ما انتوا شايفين النص كيلو عمل لي كام قطعة. انا عملت من المدورة دي 35، ده غير الباقي، يعني 50 قطعة كله على بعضه. زي ما انت شايفة كده، بصي الجمال، بصي الحلاوة، روعة يا جماعة روعة. لو سمحتوا اتعبوا شوية واعملوا الحاجة في البيت احسن من انك تشتري حاجة من بره. لا انت عارفة الحاجة اللي محطوطة فيه ايه، ولا مستوى النظافة اللي معمول بيها الحاجة ايه. اتأكدي دايما ان حاجة اللي ابنك او بنتك بياكلها لازم تكون يعني بإشرافك انت اللي تكوني عاملاها. ليه؟ لان الحاجة اللي انت عاملاها احسن بكتير من بره، حتى لو كانت قليلة، يعني حتى لو كانت انت مش عاملاها بالجودة بتاعت بره، لا انت هتعملي الحاجة احسن من بره، لانك انت بتعملي كل حاجة بعناية ورعاية، لانك عارفة ان ابنك اللي هياكلها. خلاص كده انا بقى جيت للتزيين. انا مش هفتحها من جوه واملاها زبدة اللوتس والمش عارف ايه، لا، هو تمن شوكولاتة سيحته على بمية بخار، وشوية فرماسيل ملون على شوكولاتة، فرماسيل ملون، شوية زواق من بتاع التورت، ويا جماعة وخلاص. مش لازم نكبر الموضوع ونقول لا ده احنا مش هينفع نعمله، ده مكلف. لا انا هعمله بس على قدي، انا مش هعمل فستق، زبدة فستق، زبدة لوتس، وشوكولاتة بيضة وشوكولاتة سودا وشوكولاتة بني. لا يا جماعة، اعملي على قد ما انت عايزة، على قد احتياجك وعلى قد ظروفك. يا رب الفيديو يعجبكم وينال اعجابكم. ما تنسونيش في اللايكات، لايكات كتير يا جماعة، عشان ده اللي بيشجعني ويخليني انزل لكم حاجات كتير. وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. ويا رب يا رب كل شيء تعملوه يكون ناجح ويكون حلو. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، ويلا بينا نقوم نسعد عيالنا ونعمل لهم احلى دونالدز في البيت، احسن بكتير من اللي بره. سلام يا حبايبي.